السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم مطبخ رضا البسيط. وصفتنا اليوم غطاء بالكخيب والخضر كيجي اكثر من رائع. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا في التعاليق ديالكم الزوينه. غادي ندوز معكم المكونات ديال الكخيب. هنا راه كانت الكاميرا طافيه الوقت اللي وضعت البيض والحليب في هذا الاناء. عندي هنا نصف لتر ديال الحليب مع جوج البيضات. غادي نضيف عليهم قليل من الملح وقليل من الابزار وشويه ديال الزعتر اللي عندي هنا مدقوق. عندي في المكونات ايضا جوج كيسان ديال الدقيق مملوئين ديال العنبه، وعندي معلقه كبيره ديال الزبده اللي غادي نذوبها ونضيفها في الاخير بعد ما غادي نطحن الخليط. غادي نخلط الكل في هذا الاناء باش نسهل على الخلاط الكهربائي. كما كتلاحظوا تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، تقريبا 50 غرام. غادي نغربل الدقيق، نخلط المكونات كاملين حتى يندمجوا، وغادي نفرغوا في الخلاط الكهربائي وغادي نطحنوه مزيان. غادي نضيف الزبده اللي ذوبت، وغادي نخلط مره اخرى ونغطي عليه ونخليه يرتاح تقريبا واحد 20 دقيقه حتى 30 دقيقه ماشي مشكل. وندوز نحضر معكم الحشوه اللي عندي فيها. غادي ندير فيها انايا لاصوص حمراء، ممكن تعوضوها بالصوص بيضاء، صوص بيشاميل. هنا عندي مطيشه اللي كانت في المجمد، ضفت عليها شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار وشويه ديال الزعتر وفلفله حمراء. غادي نضيف فقط الزيت اللي مازال ما ضفتوش، وغادي نشعل عليها تشحر. هنا عندي قليل من البصل مع الفلفله اللي قطعتهم طريفات كبار باش يبقاو باينين. غادي نضيف الزيت، نضيف قليل من الملح والابزار والفلفله حمراء، وغادي نحرك عليها ونخليها تشحر فوق النار كما كتلاحظوا في الصوره. طريقه مفهومه فقط لبعض المبتدئات كنوضح. هنا بعد ما طابت ليا لاصوص غادي نضيف واحد المعلقه ديال مطيشه الحك كبيره، وغادي نخلط تتندمج. نطفي عليها ونخليها على جنب وندوز نكمل التحضير. هنا غادي نضيف اللحم المفروم على البصله والفلفله ونخليها تشحر، ما تخلوهاش تنشف بزاف. طريقه مفهومه. وغادي نطفي عليها حتى هي ونخليها على جنب. غادي ندوز نطيب معكم الكخيب بعد ما ارتاح. غادي ندهن مقله بالزبده، وغادي نصب الخليط فوق نار متوسطه. غادي نخليها حتى تذهب من التحت، وغادي نقلبها من الجهه الاخرى. طريقه مفهومه. هذا هو الشكل ديالها بعد ما طابت. غادي نستمر حتى نسالي الكميه كامله اللي عندي. هنا غادي ندوز نكمل معكم المكونات. عندي فرماج حمر اللي محكوك، وعندي الدنجال والقرعه خضراء اللي قطعتهم رقاق على هذا الشكل. دهنت واحد المقلاة بشويه ديال الزيت، ما تكتروش ليدام باش ما يجيكمش ميدم، وكنبقى نقلب فيه من جهتين حتى كيدبال. بهذه الطريقه ممكن ديروه في الفران، تقطعوه دهنوه بالزيت ودخلوه الفران في خضره، كيبقى لكم الاختيار. هنايا درت المكونات الاخرى قدامي، وغادي نجيب هاد الصحن او المول اللي غادي ندخلوه الفران، دهنته بالزبده، وغادي نبقى نوضع الطبقات ديال المكونات اللي عندي. طريقه مفهومه.
وهنا غادي ندير على الوجه الفرomage بعد ما ساليت، وندخلو للفرن حتى كيذهب اللون ديالو ويذوب الفرomage. كيجي اكثر من رائع، جربوه. ما تنسونيش من الاشتراك في القناة والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. غادي نقطع معكم طريف باش تشوفوه كيفاش كيجي من الداخل، كيجي لذيذ بزاف. لاحظوا كيشهي، كيعجب الوليدات الكبار والصغار. كنتمنى تجربوه. دمتم في رعاية الله، والى وصفة قادمة ان شاء الله.